Hello beauties and welcome back to my channel. So مثل ما بتعرفوا كنت مع ماك كوزماتكس بميلان وباريس لحتى اغطي الباك ستيج للفاشن ويك. And I am so honored actually انه انا كنت البنت العربية الموجودة هونيك لحتى اغطي الباك ستيج مع ماك كوزماتكس. And I'm so happy and I cannot get over it. And I'm sorry I'm rambling a lot. So كتير صورت كل شيء على سناب شات، صورت كل البرودكتس اللي يستعملوا على سناب شات، صورت الكي ارتست، صورت كل شيء، بس كمان اجاني كتير ريكوست انه مايا بليز اعملي لنا اياه مفصل على اليوتيوب كيف فينا نحصل على هذا اللوك اللي كان كتير معتمد بكل الفاشن ويكس تقريبا، بكل الشوز تقريبا. اللوك المعتمد الاساسي كان هو انه الميك اب الترند الجديد ل 2017 هي embracing الناتشرال بيوتي، يعني ما يكون في 500 كيلو ميك اب على الوش، ما يكون في كونتورينج قاسي، ما يكون يعني خلص تبين البشره تكون بس مبينه صحيه glowing ونضره ومجدده. فهذا كان الهدف الاساسي بكل اللوكات بالفاشن ويك، وهيدي الترند 2017 لما نقول باي باي للكونتورينج، باي باي للتقطيع. وانا زدت الكونتورينج بتاعتي من الشباك. لا قربت فيه صراحه اتخلى عن الكونتورينج من خارج، بس سنس هيدي هي الترند الجديده فلازم اعلمكم كيف تعملوها، وكثير كانوا عم بيركزوا على الهايلايت. هلا ما حكيت لك كثير حكي وزهقكم بالانترو، خلينا نبلش بالجد، خلينا نبلش باللوك. سو اذا حابين تعرفوا كيف عملت هذا اللوك please keep watching and don't forget to subscribe to my channel for more videos for more trends لحتى تكون تعرفوا كل شيء اول شيء. يلا please keep watching. So اول شيء كانوا عم يبتدوا فيه الميك اب هو انه يرطبوا البشره كثير منيح لحتى تساعد بالجلو. فاول شيء بدي اقول لكم انتبهوا، لازم ترطبوا بشرتكم حتى لو بشرتكم دهنيه، بس اذا بشرتكم دهنيه ما تستعملوا برودكتس فيهم هيك زيوت، يعني دائما تكون واتر بيست او جل بيست. فاليوم انا عندي شغلتين، عندي من ماك اوف كورس، عندي المينرالايزد تشارجد ووتر فاي نو انه هيدي مي، كمان عندي البريب اند برايم مويستر انفيوجن. I love الاثنين. هيدا اذا بشره كثير ناشفه كثير بيساعد على انه الميك اب يطلع flawless. and this one you can use it as a primer كمان لترطيب البشره، بس الحلو فيه كمان هيدا انه تقدروا تشربوا البشره، يعني ما ببين ابدا اثره على الفاونديشن. ف I'm gonna use this one اليوم. بستعمل 2 pumps. انبزوا على وجهي. لاحظت شغله بكل انه ميك اب لوكس بكل الفاشن ويك انه كانوا كثير عم بيركزوا على الجلو تبع السكن، يعني اتس نوت typical نو ميك اب لوك، بالعكس اتس نو ميك اب لوك مع lots of strobing. في كثير كان ستروبينج، في كثير كان تلميع بالوش، فلا يعطوا هيدي اللمعه بالوش كانوا عم يستعملوا او يبتدوا الميك اب بذيس كريم اللي هو one of my favorite products من ماك اسمه الستروب كريم. basically بوزع هالقد على ماي فيس وبحطه بايدي كمان وبوزعه بالبرش، انا بدي كل وشي يعطي هيدي يكون عنده هيدي اللمعه الصحيه. بس اكثر شيء اكيد بركز على المطرح اللي بدي تلقط الضوء، والحلو فيه انه كثير خفيف and it's كمان ما تنسوا انه هو مرطب، فلانه مرطب ما حيأثر على الفاونديشن ابدا، على التكستشر تبعت الفاونديشن. اكثر فاونديشن كان عم يستعمل بالفاشن ويك هو الواتر ويت. هذا الفاونديشن عباره عن فاونديشن كثير ليكويد، يعني كثير بتحسوه مي، كثير رقيق وما يعني لايت لميديوم كفرج، ما كثير بيغطي الشوائب بالوش، بس بيعطي هيدي الهيلثي جلو كانه انتم ما نكون حاطين شيء على وشكم وبشرتكم متوحده. عرفتوا كيف؟ اللون تبعي هو NC25. لوزع هذا الفاونديشن حاستعمل الماك 159. هذه البرش كانوا كمان كثير عم يستعملوها لتوزيع الفاونديشن. ولاحظت شغله انه بعد ما بيحطوا الواتر ويت، البنت اللي عندها مثلي انا مثلا عندها شويه شوائب بوشها وما غطى الواتر ويت هودي الشوائب، دغري بيلجأوا لهيدي الباليت اللي كانت اساسيه بكل شو. هيدي ما كانوا ولا كي ارتست مع ما كان عم يستغنى عنها، اللي هو البرو كونسيلينج كوركت باليت. انا عندي اللونين، عندي الميديوم، انا عندي اللايت، بس حاستعمل الميديوم هالمره. فمثل لون الفاونديشن في عندنا هون الانسي وهون الان دبليو. الانسي 25 اللي هو هيدا لانه بسنس فول كفرج هيدي الباليت. فبعد ما خلص الفاونديشن الواتر ويت بلجأ
لهيدا اللون مطبطب على الحبوب الوجه. هلا حنشوف الابلكيشن. هلا اكيد بعد ما وزعت بالبرش كانوا كثير عم يرجعوا يقطعوا بالماك سبونج اللي هي هيدي. هلا انا فور مي عندي الاوريجينال بيوتي بلندر ملوثه مي، انا مرطبتها and I personally prefer البيوتي بلندر because معودة عليها. سو حقطع بشكل سريع. ككونسيلر كانوا كمان عم يستعملوا الكونسيلر كوريكت باليت، بس انا حابه قبل ما احط شويه كونسيلر اني استعمل البريب اند برايم من ماك كمان اللي هو اسمه الهايلايتر لايت بوست. هذا كثير بحبه لانه بجربه شوي على يلو وش، فبيعطي ضوء كثير حلو بالوش وضوء كثير طبيعي وكثير رقيق، يعني ما بيبين سليك. واذا حسيت انه كافي يمكن اكتفي فيه وما اضطر اني احط كونسيلر. بيسكلي هون بشكل خفيف مو كثير بكتر منه. بس لحتى اعطي ضوء المطرح اللي بدي اياها تضوي بالوجه. كثير حلو كمان اضوي هون تحت المنقار، كمان شوي على الطرف من هون and على كيوبيد. حابة اضيف شوي من الكونسيلر، عم بستعمل اللون NC15. مثل ما شفتوا ضوء وشي بس بشكل كتير طبيعي. ماك طلعوا نيو برودكت in collaboration with Brent Brothers اللي هو هيدا الباكج. عملوا فيه كونتور كريمي وهايلايت كمان كريمي. الحلو بالكونتور هيدا انه لونه جراي ولانه كمان هذا البراون اللي بيضرب على مبرقع، ولا حتى لونه على اورنج، لونه مثل الشادو اللي نحن بدنا اياه يطلع او يبين بالوش. والهايلايت كمان منه كتير اوفر، اتس فيري لايت، يعني بس بيلقط الضوء بلا ما يبين في كتير اشياء على الوش. فاليوم حاستعمل الكونتور مش حاستعمل هايلايت، بس بستعمل هايلايت تاني. and لا حتى وزعه حاخد نفس البرش تبعت الفاونديشن and وزعه المطارح اللي بدي اياها، يعني ينعمل له كونتور او توتل درو. وهلا انتم حتشوفوا كيف لونه ببين مثل كانه عن جد شادو، ما كانه في شيء على الوش. مثل ما لاحظتوا بطل وش يبين فلات، نعمل له هيدا الكونتور بس سوبر طبيعي، لما ببرم ما يبين في عندي هون زياح وزيت، بالعكس كله مدموج كتير منيح مع بعض. للبلاش كتير حبيت البامبو كريمي بلاش اللي كانوا كمان كتير عم يستعملوه. البامبو هو حسيته كتير ظابط على ماي سكين. كمان عم نستعمل السيم برش، في استعمل ظابط البيوتي بلندر، بس هذا شوي بهي البرش بوزعه على الابلز اوف ذا تشيكس. بدي يبين اوفر، بدي بس يبين انا عندي هيدي اللوك انه انا وشي صحي، انا بصحة منيحة. الشرح بالعربي للمكياج فظيع. هلا بالنسبة للهايلايت انسوا الطبيعي، بدنا نعمل هايلايت. فحستعمل ماي فيفرت كريم هايلايت الماك، بحب البيرل كتير، بحب اللونة كمان، بس لونة كتير بيجي على فضي. البيرل بيجي عن جد هيك لون اللولو، بس كتير بيطلع طبيعي وحلو. لوزعه I'm just gonna use my fingers. and حوزعه على عظمة الخد. حاطلع فيه لتحت الحاجب.
شغله نسيتها كثير مهمه، يعني هي انه قبل ما يبلشوا كل ميك اب لوك كانوا يحطوا هذا الليب كونديشنر لحتى مثل يجهزوا الشفاف اذا مثلا فرضا بده يحطوا مات ليبستيك، وحتى كمان ليبينوا شفاف الموديل كثير مرتبين ومرنوا مقشرين. فنسيت ما حط هيدي ستراب، and I'm gonna put it now. بعد ما خلص استعمال الكريم برودكتس، هلا صار وقت اني اثبت التي زون لحتى ما تزيت بترانسلوسنت باودر او بباودر انفيزبل. فيكم تستعملوا الانفيزبل باودر العاديه من ماك، انا بفضل اني استعمل هلا حاليا عم بحب السوفت يالو، بيجي لونها شوي هيك على مصفر، لانه انا بشرتي كثير بتجي على صفرة وعلى بتحسوها في هيدي الاوليف جرين اندرتون، فحيلا فاونديشن بستعمله حتى لو كان انسي بيطلع علي شوي بينك، ففضل اني هدي البينك بوشي وابرز لون بشرتي الطبيعي باليالو او سوفت يالو باودر. فهحط جست نتفه صغيره لحتى اوزع الباودر اللوز، بحب استعمل 135 بس هيك تابت اوفر التي زون. مثل شو بهالطريقه طريقه ما بتروحوا بالجلو الطبيعيه تبعت الوجه او اللي عملناها، يعني ما بنروح تعبنا على الفاضي بالهايلايت، وبضل الالوان تبعت البلاش والكونتور مثل ما هي. ويلي اكيد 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 ما فيي انهي اللوك بلي هو الماك لايت سكيبيد هايلايتر، اللي هو هيدا الهايلايتر الفظيع. حوزعه بإفان برش فوق الكريمي هايلايتر بيرل اللي حطيته قبل، لأنه ما تنسوا اللوكات كانوا كلها all about the glow. الحواجب كانوا كتير عم بيركزوا بالفاشن ويك انه يكونوا طبيعيه بوشي، ما كتير يعني كتير مرتبين، بالعكس كان بس تركيزوا على انه يكونوا ممشطين وثابتين محلهم. فبس انا حاعبي الفراغات ومشطهم نفس الطريقه اللي كانوا هنا عم مشطوا الحواجب فيها. انا بتعرفوني بحب حواجبي يبينوا عن بعد 500 متر، بس اليوم ما فينا نعمل هذا الشيء. بعد ما مشط الحواجب طلعوا عبيت الفراغات، هلا صار وقت اني اخذ الكلير براو جل اسمه كلير كمان، اللي هو كان اساسي بكل شو بالباك ستيج مع ماك بالفاشن ويك. سو جست مشط الحواجب وبرتبهم. مثل ما قلت لكم كان تركيز بالشوز على اكثر شيء البشره واللبس. على العيون كانوا اذا عملوا شيء على العيون كان يكون سوبر ارتستيك، ما انه شيء ويربل لايك اليوم. فثلاث ارباع كمان الشوز كان العيون ما فيهم شيء، بس كبسوا الرموش وحطوا مسكارا، واكثر مسكارا استعملوها هي الهوت النوتي اللي هي هيدي. فحاعمل نفس الشيء، حكبس الرموش وحط مسكارا. على اللبس كانوا كمان يا عم بيروحوا بشكل ارتستيك انه يحطوا مثل جولد جليترز اند ستاف، او كان في وان لوك بتذكر كان نو ميك اب لوك للكي ارتست فالجارلان، او حطت الريترو مات ريد ليبستيك كان حمرا. وكمان ثلاث ارباع الشوز كانوا بس عم يكتفوا بلون النيود. اكثر لون نيود كان عم يستعمل هو البيتش ستوك، فكانوا بس عم ياخذوه بالاصبع اند يطبطبوه على الشفه بس ليعطوا هذا اللون النيود الطبيعي. فهذا الشيء اللي حاعمله اليوم. عم استعمل البرو ليب باليت اللي هي 6 مودرن براونز اسمها. واكيد ما بينتهي اللوك بلا ما احط فيكس بلس. هلا بالنسبه للفيكس بلس كانوا عم يستعملوا الطبيعي اللي هو لونه كلير. هلا في فتره نزلوا مثل ليميتد اديشن فيكس بلس بس بسنس، فانا بحب كثير الروز، ان شاء الله يرجعوا يعملوا منهم. خلصت الفيديو اليوم. شكرا حبيتوا هذا اللوك. مثل ما كنتم شايفين
كتير لوك هيلثي، كتير لوك طبيعي، كتير ببين جمال الوش وجمال البشرة بس بشكل طبيعي. وهيدا اللوك هو مثل ما قلت كان كتير معتمد، وهيدي الترند الجديد 2017 مع الهايلايت. يو كان جو كريزي بالهايلايت، ما حدا موقفكم، بس بدنا نخفف شوي كونتورينج. ان شاء الله تكونوا حبيتوا هذا الفيديو. بعرف يمكن هالميك اب ما الكل يعجبه، ما الكل يتقبله، نحن معودين على الطبقات منهم، انا معوده على الطبقات. المهم اذا حبيتوا هيدي الايديا او هيدي الترند please like this video and don't forget to subscribe to my channel. وبشوفكم in my next video guys. I love you.